أيها السادة الأكارم والمستمعون الأفاضل، لقد عاش سلفنا في القرون الأولى عيشة العز والمنعة والكرامة والافتخار، وقادوا العباد والبلاد وحكموهم عبر الأزمان ومدى الأعصار، وقاموا بالعدل والقسط على السواء حتى شهدت لهم الأعداء. ولكن عندما تباعد المسلمون عما أمروا واقتربوا من النواهي نزلت عليهم الشدائد وحاقت بهم الدواهي. فاعتبروا بما يلقى عليكم من الواعظين، فإن الذكرى تنفع المؤمنين، وتوبوا إلى الله رب العالمين، وعدوا بالنواجذ على سنة رسوله سيد الأنبياء والمرسلين. أيها الحفل الكريم، أقدم إلى حضراتكم أخي الكريم محمد عفان الأدروي الطالب في الصف الخامس للعربي كي يتحدث أمامكم عن الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، فليشهد المنصة وليلقي الخطبة مشكورا. أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، حضرة رئيس الحفل المؤقر والعلماء الأفاضل والضيوف الأماثل والمستمعون الأكارم، قمت بكل فرح وسرور فأريد أن أقدم إليكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. فاعلموا أن الحفل الكريم والحاضرون الأكارم، اعلموا أنكم لم تخلقوا عبثا ولم تتركوا في هذه الحياة سدى. لقد خلق الله تعالى هذا الإنسان واستعمره في الأرض وجعله يعيش في هذه الحياة حلوها ومرها، خيرها وشرها، وأخبر أن العاقبة الطيبة والنعيم في الدار الآخرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. سادتي المكرمين، في توجيه نبوي رائع وفي أسلوب تربوي رشيد يضع الرسول صلوات الله وسلامه عليه اللبنة الأولى في تكوين الفرد الصالح وبناء المجتمع الفاضل الذي تظلله الفضيلة وتغمره السعادة وتنظم أفراده المحبة والأخوة. إنها تربية الإسلام المجيدة التي تعتني بالفرد، تعتني بسلوكه وأخلاقه، تعتني بنزعاته ورغباته، بميوله واتجاهاته، فتكفل له السعادة في الدنيا والراحة في الآخرة. يعيش بين إخوانه وأقرانه عيشة الشرفاء الذين يعرفون ما لهم وما عليهم، فلا يظلمون ولا يعتدون. وهكذا يقسم النبي صلى الله عليه وسلم الناس إلى قسمين ويجعلهم صنفين اثنين: صنف عرف غاية وجوده في هذه الحياة فجد واجتهد وكافح وناضل وحاسب نفسه على ما قدمت من أعمال، فزجرها عن الشر ودفع بها نحو الخير وسما بها إلى درجات الكمال. وهذا الصنف من البشر هم الصفوة البررة، هم الأخيار الأطهار، هم العقلاء الذين أدركوا سر هذه الحياة.
ونظروا إلى الدنيا نظرة البصير العاقل الواعي المتدبر الذي لم تؤثر فيه عواصف المدنية الهوجاء ولا أساليبها الماكرة الخادعة. هناك أدركوا حقارة الدنيا الفانية فأقبلوا على الآخرة بصدق وإخلاص وإيمان ويقين، وأجهدوا أنفسهم في طاعة الله فكانوا من السعداء الأبرار. والصنف الآخر هم الذين أخطأوا الفهم الصحيح للحياة ولم يدركوا سر وجودهم فيها، فساروا مع أهوائهم وعاشوا لشهواتهم ولم يدركوا منها إلا كما يدرك الحيوان الأعجم من العيش في سبيل الطعام والشهوة. إنهم عبيد البطون وعبيد الشهوات، يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام، والنار مثوى لهم. وصدق الله تعالى عز وجل: إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. أيها السامعون الأكارم، هؤلاء هم الذين يسيرون مع أهوائهم وعاشوا لشهواتهم وظنوا أن الحياة خالدة فيها. لقد عاشوا لشهواتهم وعاشوا لبطونهم، لا يعرفون سرا للحياة إلا التمتع باللذات والشهوات، ولم يدركوا سر وجودهم فيها. هؤلاء هم الخاسرون النادمون الذين فرطوا في جنب الله فأساءوا إلى أنفسهم فأدروها موارد الهلكة. فيا لهم من بلهاء ويا لهم من أناس مغفلين. قال الله تعالى: قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. وقال: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. أكتفي بهذا سائلا من الله التوفيق والسداد والقبول والرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.